هلا. شتني؟ تحتكم بزاف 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 تاع كتبوا لي شكون تحتني. دابا واش كاين شي توحيشه ولا لا؟ حتى انا تحتكم وبزاف. تحت الشبه والتوتيه. الوغ اليوم لو لايف ما غاديش يكون بحال لي لايف الاخرين، مي غادي يكون الفرع ديال الفروعي. اليوم لو لايف غادي يطلع معنا فيه الدكتور بن موسى، حسن بن موسى، الدكتور مشهور تبارك الله عندنا في المغرب وخارج المغرب. يعني بزاف البنات كي يسو دي بلاص من برا المغرب لعندو تبارك الله ما شاء الله على الخدمه ولا بيرفيكسيون ديال الخدمه ديالو. و سيروا معايا غير بشويه، سي باسكو جيتي تري فاتيغي فقبل لوبيراسيون. انا بغيت نبدا اول حاجه بغيت نبدا لكم على كومون سا سي ديرولي لوبيراسيون من الاول حتى الاخر. كما كتعرفوا نتوما هاد الموضوع هذا تبارك الله ما شاء الله دوزت كو دي سواري دي زانيفرسير ديالي ديال الدنيا، لي سواري د كازا، لي سواري ضربات، لي فواياج، باريس، سينيغال. يعني ما كنتش ما مسرحاش، ما تسرحيتش نهائيا وما عطيتش الراحه لراسي. وانا كان عندي يعني ما كنتش عارفه بلي غندخل في هذيك الوقيته العمليه، لانه كانت عندي من بعد كانت عندي في لا سيمين لا بروميير سيمين ديال رمضان اللي هي فاش غادي الاخر ديالها. لهذا عرفتي مع من نهار الفطور انا ما تنكونش دايره العمليه ونهار الفطور كنكون تلفانه. لهذا عييت شي شويه بحال قلتي دابا جو مو روبوز العام كله، والعمليه طاح عليا العيا ديال العام كله وديال العمليه لانه ما كنتش مسرحه قبل. وهذا الشيء جو كونساي كاع البنات اللي كيبغيو يدخلوا لشي عمليه بحال ما كتجميل ولا شي حاجه كسوا اوغمونطاسيون مامير ولا لا ليبو ولا العمليه اللي درت انايا ولا اون جينيرال بغيف. الوغ كيما كتعرفوا انا درت العمليه ديال لا ليبو. كل جونغ د العمليات ديال لا ليبو اللي درت. الوغ درت لا ليبو. كون جو بارل د لا ليبو درت تو سكي ظهر، كرش، جناب. سمعوني مزيان باسكو هاد اللايف غادي يكون اون سول فوا، غادي نشرح اون سول فوا
كيفاش في الاول. ابخي غادي نبدا كل نهار نشرح لكم شويه، كل نهار نجاوب لكم على جميع الاسئله ديالكم. يعني درت عمليه النحت اللي درت من تحت لي بواترين ديالي وانتي غاديه من فوق ان بتي بو الفوفونات والظهر والجناب وهاد الهمصات اللي فوق لي فاس فوالا. وهادشي كله خرج لي ان بتي بو دو غراس، واحد شويه ديال الشحمه اللي جلي انجيكتي في لي فاس، ماشي في لي فاس، في الجناب. باسكو كان عندي واحد الخويات، نوبلي با بلي راه عمري قريب 30 عام، يعني جي با 20 طون، ما عنديش 20 عام وما عنديش لو كو ديال البنت اللي عندها 20 عام. داكوغ. خليكم معايا. جو بونس كو بزاف الناس في السوشيال ميديا كيديروا كيغبروا على الصحه وكيجيو كيقولوا لك ان فيت بغيت لي فانز ديالي يتحشوني. نو حبيبتي، ما بغيتيش لي فانز ديالك يتحشوك باسكو كنتي كديري عمليه. alors arrêtez parce que كيكونوا c'est des hypocrites pour moi. pour moi je suis très fière très fière انني اول حاجه درت لو شوا ديالي مع هاد الطبيب اللي دازو بلو دو 6 كوبين ولا 7 كوبين اللي انا مشيت معاهم داريهم عمليات كلهم تبارك الله زيتي ريسيت. وزياده على ذلك اللي شجعوني انا ندير واللي يعني واللي بحال قلتو فاش تشوفي لا الريزولتا الاولى والثانيه والثالثه والرابعه والخامسه تيولي تيجي لك فاش تشوفي الريزولتا من بعد كيعجبك الحال كتولي كتزعمي. وانا كنت كنخاف فاش شفت الناس زعمت، وفاش شفت الخدمه ديالو. الناس اللي كيعرفوا الخدمه ديالو راه بيان سور ما كيتبقاوش يتخلاو عليه في اي حاجه. وبالنسبه لي انا حتى حد ما خلص عليا العمليه، حتى حد ما سوقوا فيا، وما نقدرش طونك انا جو سوي سانسير مع نفسي ومع لي زابوني ديالي ومع الناس اللي متبعاني ومع صحاباتي ومع لونطوراج ديالي اون جينيرال ومع نفسي انا. يعني جو فوا با علاش غادي نخبي هادشي هذا. بالعكس عجبني الحال انني كنعاود لكم، وعجبني الحال انني كنشرح لكم، باسكو اللي عندها 20 طون غادي تحتاج ليها في 40 طون، اللي عندها 40 طون تقدر تحتاج ليها دروكا وبغات ما عرفاتش تزعم بوكو دشوط. اللي ما عندهاش الفلوس تقدر دير ديكونومي باش تجمع الفلوس. اللي عندها وخايفه واش فاهمين اش بغيت نوصل لكم. يعني خصنا نحيدو داك الفكره ديال لا شيرورجي استيتيك انها عيب، باسكو لو سول بيي اللي باقي كيهضر والبلد الوحيده اللي كتعطيه ميكرو، كتعطيه الصحافه مثلا الميكرو كتقول ليه الو انا je suis naturelle et je touche pas mon visage et nini et nana et nini وداك الهضره كلها. اخيتي باسكو كاينين اللي دايرين كسوا لي بواترين ولا لو فونتر، كاينين اللي دايرين انجكسيون في لي فيس، كاينين اللي ما دايرينش لا غراس دايرين سيليكون، كاينين اللي دايرين غير لي بغا، كاينين اللي دايرين لي مولي، كاينين اللي داير لو جو، وتيبقاو تيكذبوا علينا بحال عايشين حنايا ولا جايين من ولاد زحيليكا. الوغ دابا انا غادي ندخل لكم انا بغيت نحيد لك الصدر صافي، ما بغيتش الشحمه كرهتها. باسكو عندك لي فيس سون بيان. شوفوا نقول لكم اوجوردي حنايا
ربي عطانا في مراكش واحد الطبيب اللي اي حاجه تقدري تحلي عليها فمك، ولا شفتيها عند كويتيه، سعوديه، مصريه، امريكانيه، كيم، امبروز، ولا اي وحده في الدنيا كتجيبيها ليه كيقولك جو ليه. كيف لو جي بلازما. الوغ مازال ما كملتش. انايا درت لا ليبو درتها نورمال، مي اش كان عندي لو بروبليم. كلشي غادي يقول لي سكينه في صالتك كانت زوينه، جو سي كو صالتي كانت زوينه، ما كانش مديرونجاني اوطون. يعني لو كان ما كانش عندي مثلا غادي لي مويان ولا لو كوراج، ولا راني عايشه بها كي عايشين نتوما بشحمتكم، ولا كي عايشه حتى اي وحده بالديفو ديالها ورحم مولانا. سميتو الدكتور حسن بن موسى. الوغ فاش قررت نديرها، فاش انا ولد تزاد لي واحد مشات لي الكرش، داكوغ. راه كنت وريتها اون فوا ولا ما عرفتش دو فوا، مشات لي الكرش، مي بقات لي ديك جليده خفيفه، جلده خفيفه ديال تاش ديال البنات اللي كيكونوا دو باز رقيقات، مي كيكون عندهم كيكون عندهم ديك الجليده سي نورمال مع الحماله وداكشي، داك الترهلات ودوك لي فيرجيتور هكا كتر. هاد جي بلازما اش كدير لك؟ كتحل لك المشكل اللي عندك، بدل ما تنتقل للقطع كتولي ما كتنتقلش للقطع. داكوغ. الوغ هادي حاجه، هاد جي بلازما سي لو ميراكل. فاش كديري مثلا الشفط لهنايا، كيكون عندنا مثلا هادو، انا ما عنديش جلي با، تتكون عندنا مثلا هنايا تتديري ليه الشفط، كتجي ديك الجليده هكا محرحره، كتجي كتولي الشاشه هنايا. راه ديك الشاشه اشنو هي اللي كتحيد لك، تتلصقها لك الجي بلازما. غنحط لكم الفيديو ديالي ديال الكرشي نتاع الجي بلازما، وغادي تشوفوا اشنو المفيد في الجي بلازما. وبيان سور بالنسبه للبنات اللي دخلوا عند الدكتور بن موسى، راه كاين افون في واحد الكرش في واحد لاباسيون قبل مني، اي ابخي كان كيشد من بعد لا ليبو، كان كيشد الكرش الجليده ديالها كيشدها هكا كيلعب بها كطلع ليه فاسيلمون. من بعد فاش دار الجي بلازما تيمشد الكرش، ما قادرش يشدها مزيان كما كانت كيشدها وكيلعب بها، وهي الكرش نجوري ليها غير لا ليبو. الو اليوم جبت لكم حاجه جديده، غادي نعرضوا على الدكتور بن موسى، داكوغ. وغادي تسولوني الاسئله ديالكم من غير سؤال واحد اللي ما يقدرش يجاوب عليه. اول سؤال باش غادي نبداو، غادي يدير لكم الشرح اون ديتاي ديال الجي بلازما وديال العمليات اللي كيدير، ومن بعد غادي يكون عندكم كل وحده سؤال نشدوه واحد 20 مينوت معنا، نستغلوا الفرص البنات بحال كونسلطاسيون، استغلوا الفرص نوجدوا الاسئله اللي بغيتو، غادي نديروا ليه ابل دروكا وغادي نطلعوه معنا باش نناقشوا هذا الموضوع جميع وندردشوا شي شويه ونعرفوا الوقت اشنو فيها. الو خليوني نصيف diffuser en direct avec maintenant. الوغ فينو معرفتش علاش ما طلعش ليا، خليكم معايا.
ما بغاش علاش ما بغاش اش خليكم. Alors, je sais pas pourquoi ما طلعش لي مي خليكم معايا غادي نصيفط لي ان واتساب. اختي ما كتخليش حتى حد. نو دوينا على بونسوار. Bonsoir. لاباس عليك دكتور؟ كلشي بخير؟ الحمد لله كي دايره tout va خلينا bien. كنديرو نجيوك. لا مرحبا au contraire. الوغ من قبيله وانا كنقلب كنا في 3000 دروك رجعنا في 2000. الوغ الناس باردون كنشرح لهم غير العيا ديالي ناتج على قبل من العمليه، حيت ما جو مو سوي با بيان روبوزي قبل من العمليه. داكشي علاش انا ديجا فاش في رمضان وجات العمليه اوسويت. الوغ البنات ها هو الطبيب غيشرح لنا العمليه ديالي كيفاش دازت وتصنتوا ليه وسدوا فمكم. بغيتي لي نشرح شنو بغيتي كل الوغ بارتي؟ البنات كيسولوا على اشنا هي هاد الجي بلازما اكزاكتومون، باسكو ما عمرهم ما سمعوا بها بلوزوم. Alors, le J-plasma c'est une radiofréquence, c'est-à-dire c'est une technologie اللي جديده اللي دارت exactement علاش pour les patientes اللي par exemple ولدوا ولا كانت عندهم لا بو شويه مرخيه. دونك ملي كدير لهم لا ليبو ملي كدير لهم الشفط كيكون الترهل ابخي. دونك pour éviter que هذيك لا بو ما تبقاش مرخيه كندوزو à la fin de l'intervention le J-plasma et la peau كتلصق automatiquement tout de suite. Donc c'est une nouvelle technologie qui est très très bien, هي اللي درنا لك. اي فرحانين بزاف بها بحيث يا دوطخ تكنولوجي اللي كيديروا هذا الشيء اوسي مي كيديروه زعما ما كيبانلكش لو ريزولتا تو سويت، يقدر يبان على 3 موا 4 موا اولا ما يبانش. alors qu'avec le J-plasma l'avantage ديالو vraiment l'avantage ديالو c'est que tout de suite كتشوف comment la peau كتلصق كيفاش كتجمع. et ça ما كاينش ان اباري زعما ça ne s'est jamais fait في la chirurgie esthétique. c'est la première fois اللي كاين un appareil enfin un dispositif اللي كيعطي هاد l'effet نتاع la peau tout de suite كتجمع في le moment de l'opération. فوالا كيما عندك في لي فوتو ديال كيلكو باسونت عندك افون اي ابخي بوندون لوبيراسيون. Ah, كاينه البنات voilà, c'est-à-dire les vidéos qu'on montre, c'est-à-dire c'est maybe une vidéo et l'autre, il y a 15 minutes, 15-20 minutes, il n'y a pas plus. Donc tout de suite, كتشوف كيفاش كتلصق la peau. داكور. C'est un dispositif اللي مزيان par exemple اللي ديجا ولدات اللي عندها لي فيرجوتور اللي لا بو ديالها مرخيه اللي تقدر تحتاج شد. Donc pour éviter ça, كنديروا لهم le J-plasma et on n'a pas besoin de faire de cicatrices. Par exemple بحال انت الا عقلتي ملي جيتي تشوفني يا تقريبا ان ان وهضرنا على لوبيراسيون اللي ما كانش انكور لو جي بلازما، قلت لك راه الا كان خصنا نديرو شي حاجه خصنا نديرو الشد باسكو لا بو كانت شويه مرخيه. وانت قلتي لي راه جو سوي با سور جو با de cicatrice et tout ça. قلت لك bon on va attendre et on va voir. mais d'abord comme il y a eu le J-plasma احنا on a évité une cicatrice. مالوغوزمون لي زينيمي كيعيطوا لي بوغ كوبل لو لايف. ايماجينا دكتور كيعيطوا لي بون جو سي دايره مود افيون وكيعيطوا لي واتساب. الوغ غيكونوا شراو النيميرو غير باش يعيطوا لي يقطعوا لينا اللايف. سي غاف اوكي. بالنسبه ل الوغ جو مي بلوك. انا j'ai bloqué les numéros. C'est grave. C'est grave. والله الا vous êtes grave les Marocains. الوغ انايا vous inquiétez pas عندي لي تاكتيل ديالي. الوغ انتم سمعتوا البنات على جي بلازما كيفاش دايره. دروكا كانوا سولوني على بالنسبه لي عندها الكرش كبيره واش تقدر دير جي بلازما وتلصق ليها الكرش. Pas dans tous les cas, c'est-à-dire ça dépend. ملي كيقول واحد كبيره خصنا نعرفوا كيفاش كبيره.
دونك فوالا داكشي اللي قلت لهم. في 50% بعدا ان توكا في 50% تاع لي باسيون راه كتصدق لهم. كاين كتصدق. دي باسيونت اللي كتكون عندهم الكرش كبيره، مي كتكونش الكرش كبيره بحيث العضلات اللي مفرقين بزاف، هذاك لو جي بلازما بيان سور ما غيدير لهم والو، حيت المشكل ما بقاتش في لابو، بقات في العضلات اللي مفرقين. دونك هذوك لو جي بلازما ما غيعطيهمش لو ريزولتا اللي كيتمناو. داكور. وبالنسبه لاوغمونطاسيون دو مامير، اوغمونطاسيون دو مامير، واش كدير لا غريس؟ الاسئله كثر. واش كدير لا غريس وكدير سيليكون، ولا كديرهم بجوج؟ كديرهم زعما بجوج ولا كدير وحده فيهم؟ Là, ça dépend. C'est-à-dire, ça dépend des patientes. Il y a des patientes qui ont déjà une forme qui est jolie, que Marie a juste la graisse, que juste une prothèse, ou qu'il y a des patients qui ont juste la prothèse, que تكفيهم غير la graisse. Ou qu'il y a des patientes qui ont pratiquement, il n'y a pas de glande, c'est-à-dire, si ديالهم صغير, il a درتي لهم غير une prothèse, غادي يكون باين هذاك l'effet de la prothèse, donc ما كيكونش باين un effet naturel. Donc, هذوك les patientes كنديروا لهم لا بروتيز وكنديروا لا غريس اوتور باش ما كتكونش باش لي في كيكون باينه ان بتي بو بلو ناتوريل. هي اللي كتسمى اون اوغمونطاسيون مامير هيبريد، كتسمى كدار بلا غريس اي لا بروتيز. مي سا ديبون. شتي في لا شيروجي استيتيك ما كاينش شي حاجه اللي كدار لكلشي او شي حاجه اللي ما كدار حتى شي واحد. تو تي او كا باغ كا، الواحد كيشوف لا باسيونت اي شاك كل وحده عندها لانديكاسيون ديالها. يا با اون روسيت بور تو الموند. داكوغ. سؤال اخر واخير وغادي نخليوك دكتور. واش لا غريس كتخلط مع السيليكون بالنسبه لي فاس، بالنسبه للمؤخره؟ بيان سور. لا، شحال هادي كانت كدار غير لي بروتيز اللي كانوا كيداروا شحال هادي، و بلوز زعما لا بلوبار بعدا 70% ولا 75% تاع دوك لي باسيونت كان كيبان لهم هذاك لو ريزولتا با ناتوريل، حيت كتبان فريمون لا بروتيز مرسومه avec beaucoup de projections. دونك اليوم لي باسيونت اللي رقاق بزاف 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 كون بو با لور ميتر دو غريس، داك شويه د لا غريس اللي كنزولوا لهم كنديروه مع لا بروتيز. خصها دار مع لا بروتيز. الا درتي لا غريس لا بروتيز بوحدها لو ريزولتا ما غيكونش طبيعي. انا قريت واحد السؤال هنا، واش الجي بلازما كدار اللوجه؟ كدار العنق، تو سكي لو كو. اللوجه با اللوجه كدار. الوغ لو جي بلازما كيدار بزاف، اي سا الناس ما كيعرفوهاش. كيدار بزاف بحال un peeling profond, c'est-à-dire en dehors de la peau, c'est-à-dire pour faire بحال ce qu'on appelle كيتسمى resurfacing, كيدار sur toute la peau et ça donne de très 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 bons résultats. Mais le problème c'est que pendant 15 jours la patiente راه خصها كيكون عندها des soins et des soins et des soins حيت كتقشر complètement toute la peau. Mais la nouvelle peau اللي كتكون راه spectaculaire. Alors, هذاك pour ملي كيدار على sur la peau مي على برا. مي pour le cou, c'est-à-dire ملي كيكون لو كو مرخي او هذا وبغينا نجمعوه راه كيدار داكوغ. دوبل مونطون. داكوغ. وبالنسبه يعني بحال الكا ديالي انايا، بحال الكا ديالي انايا درنا الجي بلازما للظهر والكرش. درنا الجي بلازما في الكا ديالك، درناه في الكرش في الجناب وفي الظهر. c'est-à-dire انا كنخدم c'est-à-dire quand je fais une lipo ou déjà فيها لو جي بلازما. لو جي بلازما شنو هو راه سي ان بيستولي اللي كيكون هذاك لو بيستولي راه vous le verrez dans sur mes publications. هذاك لو بيستولي il est connecté لواحد لو جينيراتور، وهذا لو جينيراتور كيمشي une bonbonne d'hélium. donc هذاك l'hélium qui est un gaz كيدوز لهذاك لو جينيراتور. داك لو جينيراتور يترانسفورم هذاك l'hélium il est ionisé, c'est-à-dire هذيك لا راديو فريكونس اليونيز l'hélium وكيخرج ان بلازما اترافير هذاك لو بيستولي. حيت كيحسن لي لو ريزولتا. داكوغ. اوكي. بون. دير كون تاع الكرش الجناب والظهر، انا كنستعمل لو جي بلازما في الكرش في الجناب وفي الظهر. ماشي غتقول غنستعملو غير في الظهر ولا غنستعملو باسكو عندي ديجا لو بيستولي. دونك جو بريفير لوتيليزي دون توت سي زون لا بحيت لا بو كتجمع لي. اللي شرحت لهم انا، اللي كي شرحتي لي باللي جي بلازما سيتي ماشين كل باسيونت كتخدم ليها وحده، كتحل بيستولي باغ باسيونت ان اكزاكتومون. بيستول. واخا c'est-à-dire داك لو بيستولي فيه اون بوس كو ما تقدرش تعاود تخدمو حتى الا بغيتي. باغ اكزومبل الا قال شي واحد لا انا نبغي نعاود نخدمو في نوتر باسيونت، شوز كي دوفري با سو فير باسكو بون سا بو ات كونتاميني اكسيتيرا، ما يقدرش.
بحيث c'est-à-dire il est تدخل d'usage في unique. وسط اللحم الناس لا même déjà بعد احنا اطباء on devrait pas faire ça parce que c'est-à-dire on peut pas زعما شي حاجه دخلت une patiente et le réutiliser dans une autre patiente ça devrait pas se faire mais حتى الا شي واحد par exemple كانت عنده ما عندوش une conscience وبغى يديرها راه ما يقدرش باسكو راه سي زعما اللي صنعوا هذا الشيء راه فكروا مزيان وصانو اوتوماتيكمون كيتصفى. D'accord. Alors, البنات, est-ce qu'il y a des risques? Bah non, il n'y a pas de risque. toute chirurgie ما كاينش une chirurgie اللي ما فيهاش le risque Bien mais on sûr. limite زعما راه سي با autre chose souvent les patients كيجيب لهم الله راه que le J plasma كيحرق حيت كيشوفوا les tincelles et tout ça le J plasma هذاك l'hélium qui est le gaz اللي كيخرج منه راه c'est un gaz froid justement donc راه j'ai montré dans des vidéos comme quoi في la chirurgie ديالك d'ailleurs comme quoi il y a une vidéo فاش comme كندير le J غادي plasma sur غنحط un papier عليهم. كنديرها sur un papier ok comme quoi le papier راه ما كيبقى له حتى شي حاجه donc le J plasma راه c'est froid راه c'est pas ولا à l'utiliser de plus en plus alhamdoulilah donc voilà on est content avec لا لا بزاف كل الناس حاجه اللي تقدر داروها. كل شاك تكنولوجي اللي تقدر تحسن النتيجه راه elle est bienvenue et après le résultat يتحسن راه كيبان sur les 6 premiers mois هو ماشي وكيتحسن. بوغ لي بخي البنات كيما قلت لكم الدكتور ما كيقولش لي بخي راه في لا لاباج ماشي ديالو كيديروا هاد ما كنقول الكابلي. c'est-à-dire هادشي راه سي با دي بري او كاتالوج c'est-à-dire الواحد pour pouvoir donner جوستومون. il faut خصنا نشوفوا la patiente qu'est-ce qu'on doit lui faire qu'est-ce qu'on ne doit pas lui faire زعما با انا ما عمري ما كنشوف جوج عمليات اللي بحال c'est-à-dire كل وحده واش كتحتاج donc il faut venir en consultation sinon au moins envoyer des photos et voilà. بون بقاو كيسولوا على لي سيرن تو سا ما غنشدوكش بزاف. بون غنخليو الطبيب دابا البنات. انا غنجاوبكم على داكشي باسكو انا دايره البروفيلو ودايره كلشي. qui est important بعدا très très important سكينه ما خصكش تجلس خصك تبقى ناعسه على كرشك. هاني دكتور والله واقفه دابا كندير لو لايف واقفه. Ça c'est impossible ما خصكش تجلس خصك ترتاح هاد لي دو بروميير سيمين باش ما تكونش بزاف لانفلاماسيون. Après 7 jours خصك دير هادوك les drainages lymphatiques donc خصك تبداهم. Là c'est des massages qui sont importants. Donc après chaque chirurgien عنده quelqu'un avec qui il travaille. On travaille avec Rachid Jalal Mansour qui est un excellent kiné sur Marrakech. J'ai eu beaucoup de mal à trouver un bon kiné parce que là c'est important الواحد ما كيعرفش مي راه 30 ou 40% نتاع النتيجه راه c'est par les drainages lymphatiques donc ça doit être bien fait. Si c'est mal fait, il vaut mieux ne pas les faire. Donc ça c'est important. Deux choses aussi importantes, il y a le port de la gaine 6 semaines تلبسيها شهر ونص ما تزوليهاش ومن بعد 15 يوم غير في الليل دونك سا اوسي سي امبورطون. هادشي كامل الواحد باسكو سوفون لي باسونط كيجيب لهم الله غير العمليه وصافي مي العمليه تقدر تكون 70% مي هذاك 30% اللي خاص راه سي لا باسيونت دونك لا باسيونت elle doit s'engager et pour pouvoir avoir un résultat. في كوتي ماكله دروكا ما بقيتش كناكل بزاف غير البارح كليت طنجيه والله ما نقولها لك قبل ما نقولها ليا والله. لا la première semaine عادي كولي normal parce que la première semaine il faut récupérer les forces etc donc on mange normal. Voilà. À partir de la deuxième semaine on commencera à faire attention mais c'est tout mais de la première semaine pas de souci. وكاينه واحد اللعيبه اللي كيخدم بها غير الدكتور بوحدو الدكتور بن موسى في المغرب اللي هي واحد اللعيبه كيحطها في الكرش راه حطها ليا دابا البنات كنهضر معكم وشداني بحال شي واحد بون دارت لي او موان رجعتني دغوات جو مارش دغوات حيت البارح ولا هاد الايامات كلها كنت كنتمشى محميه. اليوم تمشيت يعني نهار كله فاش درت خرجت من عندك دكتور غاديه دغوات هي كدر شي شويه ما عرفتش واش نبات بها ولا لا ما سولتكش. لا
خليها. alors هذيك لا بلاك حنا كنستعملوها pour deux raisons. Un, parce que la gaine تقدر دير des plis وهذوك لي بلي سورتو ملي كتستناي هذوك لي بلي peuvent marquer la peau. دونك يبقاو لك بحال التنيات في لا بو. دونك حنا ملي كنديروا لو جي بلازما دونك لا بو كيف ما درتيها من بعد غادي تلصقهم. دونك هذيك لا بلاك 1 سي بور باش لو فونتر ديالك يبقى droit uniforme ما يكونش فيه التنيات. et deuxièmement ça me permet de bien marquer les abdos. donc dans le cas ديالك aussi هذه ما هضرناش عليها على ليبو اللي درنا ما درناش غير اون ليبو باش كنشفطوا ونزولوا الشحمه وباش نجمعوا لا بو مي اوسي باش لو فونتر ديالك يبان تراسي بحال انت درتي زعما فونتر اتليتيك بحال كنتي ديما كديري الرياضه tout le temps. donc pour garder هذيك la forme il faut avoir هاد la plaque. donc ça c'est une ça s'utilise beaucoup وخصني نديرها حتى لافان ديال امريكان اللي ديما كيستعملوا في امريك دو سود. انا ملي خدمت تما كنا ديما كنستعملوهم. دونك سا سي امبورطون. دونك هذيك خصك تخليها لا بلوبار دو طون تنعس بها وكل شيء. دو طون ان طون تقدر تزوليها 10 15 مينوت مي ماشي هي اللي غادي سي ان مول اللي غيعطيك ستادير سي ان مول اللي غيعطي لا فورم تاع لي زابدو ديالك وغيخلي لك لو فونتر بلا. داكور باسكو سي فري كو كرشي كنحس بها بحال الحريره دابا يعني علاش ما حيت دابا مازال يا انكور لانفلاماسيون كاين بزاف ان بتي بو دو ليكيد. دونك هادي افيك لا كين كتعاوننا ان ا ديمينيو لانفلاماسيون هذاك لو ليكيد حتى هو كيتنقص. ودابا تشوف كنتي دابا دون 2 3 جور غادي تحسي بها كونكو راه كتجمع وكتلصق. بون با واخا دكتور خصني فاش نكمل العمليه غادي جايه انا دكتور موسى هذوك لي بومات اللي كنت درت باسكو كنا درنا لي بومات ودرنا البوتوكس ودرنا البروفيلو. فيكو قلتي لي نبقى كنعس غير على كرشي وانا كنسمع داكشي اللي كتقول لي طورت بالشغل حناكي وبيمشي ليا داكشي اللي درت ليا. لا هذاك الشيء لي بومات خص الواحد يحضي معاهم لي لا بروميير سيمين ou les 2 premières semaines. انت ça fait au moins 2 mois واقيلا اللي درناه 2 3 mois. لا لي بومات ça fait un an. un an de لا pas les pommettes. البروفيلو اللي درنا مي لي بومات ça fait un an. oui un an les pommettes. donc non il y a pas de souci. après un an il y a aucun problème تقدر تنعس عليهم. il y a aucun souci. ما غيمشيوش. de toute façon le produit كيبقى entre 12 et 18 mois. donc maximum dans 6 mois là il faudra le refaire. alors بالنسبه غير واحد السؤال دكتور باسكو البنات كيتسحبوا واش انا دابا اون سو مومون عندي البوتوكس في فمي واش انا دابا عندي البوتوكس دكتور درتو عندك في فغيي لو 26 تاع العام داك العام اللي فات غيكون مشى. لا depuis non لا حنا لا مشى le filler اللي كيدار في les lèvres ça il peut rester entre 6 à 12 mois. certaines patients qui parlent un petit peu plus mais هادو c'est les lèvres ديالك. alors البنات غير باش تعرفوا بالضبط اشنو دايره كلشي لا c'est les lèvres ديالك دايره كلشي ماشي ما دايراش لي ليفغ تنتسنى الوقت باش نعاود لي ليفغ ديالي يعني انا ما كنخبي عليكم والو. وغنقولوا دكتور شكرا بزاف وسمح لينا ورمضان مبارك سعيد ادخلوا عليك بالصحه والسلامه. ساكوب تقطع دكتور بارك. حاجه اخرى راه rien que en fin de commentaire ما تسمعش j'ai fait 2 publications avant. كتسمعني؟ الو كتسمعني دابا وي. Il y a une mauvaise connexion. Allez, bye bye. Merci pour tout. À bientôt. Merci. كتسمعني؟ الوغ البنات كما كتشوفوا كنا مع الدكتور وسولناه الاسئله
وكتبوا لي ان بتي مو في غنحط لاباج ديالي انا، غنحط في لاباج ديالو، وفي لاباج ديالي غادي نحط لقطات من العمليه اللي درت. كما قلت لكم ما محتاجاش انا نخبي انني دايره عمليه، باسكو هاد لي تروك هادو كيجيوني الناس اللي كيخبيو داكشي سي دي جون جو سي با. بالنسبه حنا كنهضروا على تو سكيي هاد، كنهضروا على في السوشيال ميديا، ما فهمتش علاش كيكونوا دايرين بوتوكسين شافطين شاحنين دايرين كلشي وكيقولوا لك نو انا ما دايره ما والو. ما جو سوي كونتر دايره ما دايراش او كونترير. دروك هادشي كلشي ولا كيديروا الله يجيب غير الصحه والسلامه والفلوس، وشاك ماشين تدارت نديرها. وبالنسبه لي كيسولوني على واش صايمه سكينه، بيان سور صايمه، يعني شربت الدواء في الفطور، عطاني الدواء في الفطور في السحور. بيان سور اي وحده عندها لي مويان ولا عندها الكوراج، ولا كاينين الناس اللي كيخدموا ان نون 2 ans 3 ans كيديروا يسفون بليزير بالطب راه تطور، يسفون بليزير بهذاك الشيء اللي بغاو هما، اللي عجبهم هما كيديروه. اوكي يعني كتلقى المشكل غير مع العقليات هما اللي كتلقى ويلي تاكل لك بوتوكس كلك. راه ما كرهتيش تبوتوكسي وما لقيتي اللي يديك تبوتوكسي. واش ما كاينش خطوره؟ كما قال لكم الطبيب في اي عمليه كتدخلي، عمليه الولاده وفيها الخطوره، يعني الولاده ما كاينش محسن من عمليه الولاده وفيها الخطوره. الوغ ايماجيني عمليه تاع الشفط. مي انا نقول لكم قسما بالله ما كاين الحريق. حاجه وحده اللي نقسم لكم عليها، اللي دوزتها مزيانه، ما كنخليش نحط التليفون. هي ما كاينش الحريق من وراء العمليه. كاين حاجه وحده نقول لكم، كاينه حاجه وحده اللي هي هاد العصير. باسكو فاش كتديري العمليه لو لوندومان كتجي عندك كاميليا يا كاميليا. فاش كتجي عندك كاميليا كيبقى ان بو د ليكيد في كرشك او في ظهرك، وكيبقاو هذوك التقيبات منين داروا عمليه الشفط كيعصروا لك هذيك الشحمه، هذاك الماء اللي كيبقى. اي سي تري بيان، بحال قلتي المراه ولدت وكتورك ليها القابله على كرشها باش تتخرج ليها هذاك الماء. يعني باش يعني ماشي شي حاجه كيدوز هذاك داك العصير كدوز مده 3 ايام ومن بعد سيتو صافي. كاميليا هادشي شي وحده دايزه على كاميليا. ما كاينش الحريق اختي، راه العاده الالم والعصير فيه الموت. العصير من الحريق ما كاينش، كل وحده ولا بو ديالها. انا قسمت لكم رمضان انا ما جانيش الحريق، ما جاونيش لي دولور تعرف ساندرا الدولور لي دولور داكشي تاع واو وديك الهضره نو. صافي كاين كيضروك ضليعات، كيضروك تاع ديمات، راه كتبقاي 5 6 7 سوايع في العمليه. سي فغي ما غاديش نكذبوا، مي هذاك الشيء يعني بلو بوا ديال العمليه تتقولي راه بغيتي تفيقي يمكن صافي مهرسه من الشتا دايز عليك ما عرفت اش، لا كتفيقي بحال دايز عليك رموك وتتنوضي نتوما. يعني صافي اون سيمين باش درتها الحمد لله تبارك الله. قولوا تبارك الله ما شاء الله. انتما جو بونس كيتبان لكم واحد شويه. وكاينين لي بلاك، واحد لا بلاك هنايا اللي داير ليا الطبيب. ما كانش نقول لكم خشيتيكم تمشيو تقيسوها. كاينه واحد لا بلاك زوينه خلاتني نبقى واقفه، لابوترين ديالي تهز والكتاف ديالي رجعوا له ولافاس ديالي باش نمشي بهم كانني مقاده. فهمتوني؟ الوغ خرجتيشي ما دخلتيش تخرجي تدخلي تشوفي تخرجي وتدخلي ان في تدخلي عند الفريع
وتتخرجي من عند الدكتور لفريعة الفروعي. سي فريمون توب. انا جو سوي. الله يسلمك اشرف ذاكر، الله يخطيك، ميرسي بوكو خويا. الله يسلمك. والو، كيعطيك الدواء، الرشاشه، الافتيحات كاينين اللي تسدوا بحال هادو اللي كانوا عندي في ظهري منين حيدوا الشحمه، تسدوا داروا لاكروت وميرسي اونفور، ما بقينا كنديروا لهم حتى سميتو. هادي اللي كاينه عندي في لي فيس منين دخلوا ان بو دو غراس صافا. يعني شوفوا اللي بغيت نوصل لكم، اول حاجه اللي بغيت نقول لكم هو اللي عندها شي في صاله ديال التبدال تمشي تبدلها صافي. مساله فلوس ياك، ومساله عقليه صافي. اما الناس واصلين في هادشي دايرين، حنا باقي ويلي درتي ويلي ويلي تتلقاهم بوتوكس تقول لك لا جي با فيت بوتوكس، نو سي مي فيس ناتوريل، كندير السبور، كندير السكوات، كندير الزمر ماشي السكوات. اغيتي راه نتوما ما باش ربي ما باش يخليني. ولي قال لك كدير السكوات وكدير، كاين لا سكوات لا والو، كاين درت لي فاس وكان نشدهم وتنوقف اللحم ديالي بالسبور من بعد. اما تقولي لي وحده كرشها بحال الدورات البقري وتجي تقول لك راه السبور واخا هو سيري لا تحيدتها لك السبور تجي نخلص لك انا العمليه اللي عاود نردها لك، رد لك الكرش. الفو اغيتي البنات بداو يعني شوفوا انا نقول لكم لا الدكتور بن موسى تيدير في كلينيك وحده هي كلينيك مراكش، لو مراكش اللي كاينه في تارقه. كاينه اللي بغات تصاوبي الكرش عندك الحق ديالي الوقت، انا بيان سور انا مقتنعه ويلي وتخرج شي ماكينه اخرى نعاودو نديروها والله يجيب الصحه والسلامه. وحده موت وحده بين الموتوات تقدر تكوني غاديه ما دايره ما يديك ما يخليك تكوني غاديه طريق الجامع ويضربك شي كاميون يطيرك. اللهم خلوني ندير ووفر وسختو ودابا هي بلاتي العرض الله الا ما قولوا لي لاش كتعيطوا. وانا درت اللايف لاش كتعيطي باش تعرفوا السم. هيوز درت لك بلوك بلوك وبلوك وكمل معايا الطبيب ودوينا وشرح لينا وهضر معانا وبقى اللايف وكانوا معنا الناس وتجاوب معانا وانتي بلوك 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 بلوك. سي باسكو غادي تبقاي ديما اللور وديما في بلوك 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 بلوك. الله يخرج لك شي حاجه في ذاتك يا ربي يا مولانا، لانه سي انكرويابل. بديت اللايف وتيصوني وتيعاودوا تيقطعوا اللايف هو بزاف. شفت السم وشفت اللفعه كنهضرش على اون بيرسون، كنهضر على دوك المجموع دوك 4 مجوجات مي غنسميوهم البايرات ناقصات حب وحنان. استغفر الله العلي العظيم تيخرج مني الهضره. يا لا ولكن شوفوا بزاف. اختي العزيزه لاله كنيزه العلوي زينت السميه الزينه. لا سي غراف. وباش تعرفيني انا باغيه ندير اللايف بروفيسيونيل مع الطبيب وانتوما كتعيطوا ليا سيكو واقفه لك الحلق سيفي لارجمون. وتمشي ديري فو كونط وتجلسي تكتبي دي مو خايبين في لاباج ديالي، راه هادي هي اللي نبقى ما الله خلقني لك عقوبه. داكشي اللي كاين. مشيت طوب الفركه ما درتش الصغر ديالها القماط. لا الطرماحه ما عندها باش الطرماحه ولي داينه بشويه وجايبينها بشويه وداينه بشويه وجايبينها بشويه. ويلي يا لاله غزالي ويلي يا لاله حديدي ويلي يا لاله غزالي ويلي يا لاله سيدي. يا كحميده
بيان سور ديديكاس ما غاديش ننساه لا كلينيك، البنات كيفاش تعاملوا معايا، الفريع الفروعي البنات في لا كلينيك، ويلي ويلي ويلي، واحد السيرفيس، واحد النقا، وواحد لي زور كل ساعه. شحال من الى متى كانوا كيبدلوا لنا نوبه؟ 4 ولا 5 نوبات في الليل، و4 ولا 5 نوبات في النهار. الفريع الفروعي كنقول لهم هدا، وكيدخلوك لي طواليت وكل شيء. الله يحفظكم وشكرا بزاف بزاف بزاف. الحمد لله لقيت البنات كيعرفوني. غنحط لكم لي فيديو وانا هابطه والزغراته ما عارفه داك الطبيب باش تبلا، رديت لهم هذاك داك البلوك لتحت بحال جمع الفلوس. ما نعاودش لكم. فهمتوني؟ علاش دابا ما تيعيطوش؟ تيعيطوا غير قبيله، غير الطبيب طلع وهما تيعيطوا. بيت مولانا تعيط عليكم ولا مو تحيه تشدكم في هاد رمضان طيركم. بيت مولانا يشدكم الكونسير، كونسير الدم يهد لكم السم. يا ربي يا مولانا بيت مولانا تعيط لكم الروضه يا رب. وهذا رمضان وهاد العواشر يا سيدي يا ربي، ونحط راسي من بين صلي ونعاود ندعي عليكم. قال لك تسامحوا رمضان هذا، انا ما مسامحه حتى وحده. الله يما اللي دارت لي شي حاجه تنفكر تنقول لها بيت مولانا عطاها ما عطا الغراب الطيبيبط. بيت مولانا تكوني غاديه ويضربك رموك ولا يضربك البوراق، باسكو سي غراف، فوزيت غراف وبزاف. ماشي نتوما خوله. وهذيك اللي جلست كتعيط ليا راك عرفات هي راسها شكون. ماشي نتوما، ديك اللي جلست كتعرف لي هي عرفتني. غتكون مشات شرات النمره اكسبخي باش جلست تعيط ليا منها. قلت لها تعيط لها الروضه وتعيط لها امي ان شاء الله مشات في عز شبابها يا سيدي يا ربي في 36، وتخلي لي تامه يا ربي، وتخلي الماشي والعادي والبادي يا سيدي يا ربي. هذا خصني ننزل واحد المستوى شي شويه ثاني. انا نزل درجه ومع دوك انا ثقيله، الجما تيطلقني تيهبطني والجما تيطلعني. اشنا دار الغراب للطبيب بيت يدير لهم ربي ما دار الغراب للطبيب باش يعرفوا اشنو. والله الا اكسبري مي سي غاف. واش واقفه لكم هنا بيت بيتكم عطاكم السل مرض السل، قلت الدواء يا ربي وتقطع الدواء من المغرب، عطاكم الكحه بلا كحه. هو نوض لاله، نوض لاله صاوبي ترمتك، نوض لاله الزهره دابت بولاد مراكش واطفال مراكش. اجي ديري لي الطبله الله يرضي عليك اله، نوريهم لاطاي الفورمه، نوريهم التورمه، زينه لاطاي كلشي كاين، زينه لاطاي كلشي كاين. ولا هاني الله يضرب لك العجال. ها هي ناض اش اللي تحبسني هذيك لابلاك من هنا. هنا ها انتم وباقي بغيت نتفش. شتو ايوا ناضي قولي لها داك الصباط ديك التقشره اللي عندك تحط عليك 10 الملايين و 11 الملايين باش تشفتي ديك الدنيا ودوك بزاز الكلبه لا مرضعين ولا دبراكش. ناض ها انتم قال لك ما اللون تتهضري على اللون البارح. جلات هاد اليوم حيت شافتني مريضه وانا رجعت حلة جديده تبارك الله. يلا راه قلت لك انا 30 انت راه غادي ل 50. ايوا كي جيتكم جبت السيروم ديال العزيز داك السيروم خصنا نعيطوا لها الطبيبه صيفط ليها داك الكوختي ديالو شي سيروم وصيفط لها السم الهاري تاكل ان شاء الله. ها هاري لي هذيك هاري لي هادي الزين لاطاي كلشي كاين. بنات الحرام المقطرات خلوني درت
عيط السيد، طلعناه لايف وتيعيطوا، ويلا قلتو يهوديات راكبين كابرين في حجر، يهوديات ثابتات. خميسين هي 44 خميسين، خميسين غادي الخميسين بنيتي، راكي غادي الخميسين وانا غادي التليتين، تليتين صغيره شوفي التليتينات الخميسين. هادشي نهار تنجلك الشلال ولا جا بيتدق والشلقم هما اللي بيتقادو، هما الدنجاله بتدخل الفران عاوتاني هكا، بتدخل تشوى تاني وبيديروا عليها سيدك بين الشعلة تطيب بالمهل تتقنمن. هادي لالا دنجاله حتى بشوي وبشوي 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 عليا ناخد لو بغونزاج. سلموا لي على صاحبتي، رحبوا لي بصاحبتي صفاء بوجناح، الله يسهل على صفاء وبشرى مباركه، الله يدخلوا عليك بالصحه والسلامه وباش ما تمنيتي. هاني اش بغيت نقول هكا يا لالا يا سيدي، هكا الدنيجيله تدخل الفريرين. الله يبارك فيك اختي. والله الا ما دوك البيض راه كيدورو كيحمضونا، وما عرفتي دروك البيضه ولا لبسات ستان وربدان. واه يا ناري، واه يا ناري، واه يا البيض وسقوس فوق بيضه صافي. عرفتي يا صفا عيط، كان معايا الدكتور بن موسى، راه غير طلع الدكتور بن موسى وكيعيطوا ليا باجو والله كنت دايره درت لهم مودافيون وكيعيطوا واتساب ودرت بلوك الواتساب. اي بور فو دير يا الكلخات يا الكلخه يا الكلخه واتساب راه جو بو اريتي لي زابيل. يلا ردخ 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 راسك هكا بديت تشدي تقول لهم انتم غادي نديك ندير لك سكه الورا تاع سيدي عبد العزيز. كيعيط كتعيط ليا واحد الكلبه، واحد العيالات مجوجات وجاهلين عندنا في مراكش حاشاك، اللي ضربهم عليا قدي قد بناتهم. مالي ضاحوا لساني لكن الأناني. هو غني اسمعك ولا صدعينيش؟ زاد الجراح. والله الا كنت لي كارنفال باس لي شابوه. ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. الزين ولا طاي كلشي كاين، ويلي كتبوا لي الزين ولا طاي كلشي كاين، رجعوا لي يا عباد الله. واخا حافين عليا لانه كاينه استباء في البلاد. عرفتي واحد لابلان بعدا انا دايره في الولايه قداش راه هما عارفينها. ما كنجلسش على لي فاس ديالي. الزين ولا طاي كلشي كاين. لا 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 لا, لا ماشي قد ام وهب عندها ناتشوغال، لي فيس ديالها سون ناتشوغال، سا غير افواغ. عندها فخاد وطويله، ديما طويله يعني كتكونطونوني شويه، مي سا نا غيان افواغ. اتونسيون انا جي دي بوتيت فيس ادابتي لي بغا ديالي لي جامب ديالي، يعني لي فيس ديالي درتهم صغيور، سا نا غيان افواغ مع الجولات. هي عندها لا طاي
اوتر شوز عندها لا طاي ناتشورال جايه عامره بالعمر ونازله. سيروا المحل عندي جات لا كوليكسيون د الحماق، غدا غتكون عندي الشوتين زوينه. الشفشفه مرحبا ليا بالشفشفه الزين. انا تيقوا ولا ما تيقوش؟ قالت السيده ديالتها قلنا ديالتها، انا عرفت تقول لي انا ما ديالتهاش بدي نمشي معاها نقول لها ما ديالتها. واش انا بغيت نجلس تنتقاح مع المراه بغيت نقول لها ولكن ما قلتيش لهم ديالتي ولا ما ديالتيش ولا علاش هادي تدبر راسها. انا راه داخله سوق راسي، راه ما كنجبد حد، راه انا ما كنجبد حد، راه عباد الله اللي كتجبدني. البنت ما دارت ليا ما فعلت ليا ما حتى شي حاجه. مالك فيه بيزوات. وكل ندير المون قبل الليمون. ما بديش الحليب، ديري المون قبل الليمون. ديري مع الليمون حطيه يبرد لينا وديري داكشي اللي بغيتي. انا اللي بغيتي انت ناكلو معاك. واختي راه خصنا نتسحروا، انت راكي صحيحه كتاكليش التب والتبن. انا مريض. لا ما بغيتش طيبي ليا. مثلا نقليو شي شويه بريوات ولا ما بغيتش نقليهم. اه نجيب الجوج ونديرهم وصافي. حبيبتي احلام ميرسي بوكو. سبحان الله كاينين شي ناس باسكو متابعين ديالي ولا انا كنعجبهم ولا بغض النظر، كاينين شي ناس اللي يسون كوم سا. شنو دار عليكم فاش كنتي مع الدكتور عطاهم الوردة. دابا بغيت نقول لكم واحد الحاجه. شوفوا نقول لكم، تقدر شي وحده يكون عندها ابونمون، تقدر من غير تكون عندها ابونمون، نقدر انا توصل فيا العظم ونجهل ونوض. دابا نعيط للناس، شفتوا شكون اللي كان معايا البارح وكانوا اللي ما صورناش، نعيط ليهم ونعطيهم هذوك 3 النميرات وغادي يتلوكاليزاو دابا وغادي نشوفوا لاش تيسبوني. علاش تجبدوا الصداع على ريوسكم؟ فرانشمون نانا حبيبتي جو سوي اون لايف. واش فاهمين اش بغيت نوصل لكم؟ ونمشي هكا ونجبدها، غادي نجبدها فين ما كانت غادي نجبدها.